السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنحاول نرضيكم وغنبدا معكم ان شاء الله وباذن الله الشرح ديال لو كونت فيلوزوفي كونديد او لوبتيميزم باج باغ باج. كلشي قال لي عافاك شرحيها لينا صفحه بصفحه، واخا الصراحه ليدي ديال انني نعاود نشرح قصه من الاول وبلي شابيتر بداك الشيء كامل كنحس براسي كيغلي عليا، ولكن تحت الطلب ديالكم والاغلبيه باغيين يجيبوا معدلات مزيانه في المراقبه، وحتى الناس اللي باغا دير باك ليبر وباغا تحصل على معدلات، وكاين مسكين اللي كل عام كيبقى يتقاتل على قبل هذا الباك. انا غندير جهدي معكم، وكنتمنى حتى نتوما ما تبخلوش عليا بجام وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. الى لقى اول شابيتر اللي هو الفصل الاول ديال هذا لو كونت فيلوزوفي كونديد، الى لقى واحد الاقبال وكانوا الناس بصح باغينو كيف كيقولوا وتفرجوا فيه، غادي نكمل لكم ان شاء الله لو كونت حتى الاخر باذن الله. غنحاول ان كل شابيتر واخا ندير لي الريزومي ولي كيسيون، نحاول ندير لكم لاناليز ديالو، ندير لو تيب دو تكست، الفوكاليزاسيون، لي فيغور دو ستيل. المهم انا غندير معكم لي فور، ولكن حتى نشوف الصدى ديال اول شابيتر كيفاش غادي تفاعلوا معاه. نبداو على بركه الله الشرح ديال الفصل الاول بالعربيه. Comment Candide fut élevé dans un beau château. كيفاش هاد كونديد هذا تربى في واحد القصر، في واحد القلعه اللي هي زوينه. et comment il fut chassé de celui، وكيفاش تم الطرد ديالو من هاد القصر هذا اللي هو لو شاتو. Il y avait en Westphalie، كاينه في واحد البلاصه اللي سميتها ويستفالي، dans le château de monsieur le baron de Tendertentroch، في واحد البلاصه اللي فيها واحد القصر. هاد البلاصه هذه سميتها ويستفالي وفيها واحد القصر. هاد القصر هذا مولا سميتو monsieur le baron. Un jeune garçon، واحد الصبي، واحد الشاب، à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. هاد الشاب هذا يعني بحال كنقولوا عطاتو الطبيعه من حياته الطبيعه واحد الصفات وواحد الطباع ديال الليونه، يعني واحد الشاب اللي مسالم. sa physionomie annonçait son âme، يعني الطباع ديالو والمحيا ديالو الوجه ديالو كيعكس الروح ديالو لداخل. il avait le jugement assez droit، عنده الحكم ديالو، يعني هاد كونديد هذا كيحكم بواحد الطريقه اللي هي عادله. avait l'esprit le plus simple، والتفكير ديالو بسيط جدا كما كنقولوا طالقه. سي جو كخوا، هادشي هذا على ما كنعتقد، pour cette raison، لهاد السبب هذا كون لو نومي كونديد. هادشي هذا علاش واقيلا الكاتب سماه لينا كونديد، حيت كونديد في المعنى ديالها بالعربيه في الفرنسيين كيقولوا كونديد لشي شخص اللي كيكون ساذج نيه وظريف وما كيعرفش شنو هو الحقد، ما كيعرفش حتى حراميات. يعني قال لنا هنا بلا واقيلا داكشي علاش لهاد الكاتب ديالنا فولتير سمى هاد الشخصيه كونديد، حيت بصح كينطبق عليها الاسم ديالها. لي زونسيان دوميستيك دو لا ميزون، يعني دوك الناس الخدم اللي كانوا في الدار القدامى اللي كاينين في هذا القصر هذا ديال لو شاتو، سوبسوني كيل ايتي فيس دو لا سور دو مسيو لو بارون. كيقولوا بان هاد كونديد هذا واقيلا غير كيشكوا انه واقيلا هو ولد خت مسيو لو بارون، يعني كيشكوا ماشي سور. ايدان بون اي اونيت جونتيوم دو فوازيناج، وان الاب ديال هاد كونديد هذا هو واحد الرجل اللي طيب ونزيه وشريف من الجوار، يعني غير الجار ديالهم. كو سيت كوزين نو فولو جامي ايبوزي، وهاد السيده هذه اللي هي مامات كونديد ما بغاتش تتزوج بابات كونديد بهاد الراجل الشريف النزيه، parce qu'il n'avait prouvé que 71 كارتي، حيت هاد الراجل هذا اللي هو بابا كونديد يعني ما عندوش دوك الشروط ديال ولا الدرجات ديال النسب الكافيه باش انها زعما تزوج به. هو اقل منها في الدرجات، هو يلا واصل ل 71 درجه وربع، وما خصهم يكونوا زعما 100% باش انه يكون من الناس كما كنقولوا الاليبه اللي لاباس عليهم. Et que le reste de son arbre généalogique avait été perdu par l'injure du temps. وحتى العائله ديالو، الافراد ديال الاسره ديالو ديال الشجره ديال العائله ديالو حتى هما ما بقى عندهم لا ريال لا جوج، ولاو مفلسين بسبب ديال هاد النكبات ديال الزمن، المشاكل اللي كتوقع في الزمان.
Monsieur le baron était un des plus puissants seigneurs de la Westphalie. هاد monsieur le baron هاد السيد لو بارون هو كان من الاقوياء والاسياد اللي عندهم نفوذ في هاد البلاصه هذه اللي سميتها ويستفالي. car son château avait une porte et des fenêtres. هنا هذه كتضحك علاش هو زعما كان قوي والنفوذ ديالو قوي حيت كان عنده قصر عنده بيبان وعنده شراجم. نورمال غيكون عنده بيبان وشراجم. هنا عندنا لي غوني السخريه. Sa grande salle même était ornée d'une tapisserie. وحتى ديك القاعة الكبيرة اللي كاينة في داك القصر كانت مزينة ومزوقة ومفرشة بأفريشة اللي هي زوينة. Tous les chiens de ces basses-cours composaient une meute dans le besoin. وكاع دوك الكلاب اللي كاينين تما الكلاب اللي كيكونوا تما ديال الحظيرة كتكون مجموعات عند الحاجة كيحتاجوهم ولا هذا. Ces palefreniers étaient ces piqueurs. وهذوك الناس اللي كانوا كيدربوا الخيول كانوا تا هما كيخدموا هاد مسيو لو بارون. Le vicaire du village était son grand aumônier. Il l'appelait tout monseigneur. هذاك الكاهن ولا رجل الدين ديال القريه ولا المرشد الديني ديال القريه كلشي كان كيعيط عليه بحال كنقولوا الرب ولا سيدنا يعني المهم كيدصروه ولا هذا. Et il riait quand il faisait des contes. وكلشي كان كيبدا يضحك ويكركر مني كيبدا يروي ليهم في الحكايات. Madame la baronne هي مرت monsieur le baron qui pesait environ 350 livres. يعني هاد مدام لا بارون ديجا درت لكم انا في الفيش دو ليكتور بريزونطاسيون عليها. هاد السيده هادي كتوزن تقريبا واحد 350 ليفر. يعني 350 ليفر كتجيب تقريبا 150 كيلوغرام. نتوما عقلوا عليها فيها 150 كيلوغرام تقريبا. s'attirer par là une très grande considération. بسبب ديال هاد الوزن ديالها كتاخد واحد الاهتمام واحد الاحترام اللي هو كبير. Et faisait les honneurs de la maison avec une dignité qui la rendait encore plus respectable. وكانت هاد مدام لا بارون يعني كانت كريمه كانت سخيه وهادشي هذا كان كيخليهم يزيدوا يحترموها اكثر. يعني اول حاجه كيحترموها حيت هي وازنه من بعد هي حتى هي يعني كتعامل معاهم كيزيدوا يحترموها اكثر واكثر. صافي كونيغون دابا دزنا من كوندي دزنا لمسيو لو بارون. المهم دزنا لمدام لا بارون. دابا غنشوفوا هاد كونيغون. هاد كونيغون هادي اللي هي بنت مدام لا بارون ومسيو لو بارون اجي دو 17 طون. العمر ديالها هو 17 عام. ايتي اوت اون كولور يعني بحال كنقولوا زاهيه الالوان. فريش غراس ابيتيسونت يعني هي زاهيه الالوان طازجه ولا المهم بهذا المعنى غليظه جذابه. المهم هادو هما الكلمات اللي كيوصفوا هاد بنت لا بارون. لو فيس دو بارون paraissait en tout digne de son père. وهاد مسيو لو بارون عنده دري ما عارفينش الاسم ديالو. وهاد الدري هذا يعني كان بحال كنقولوا يعني كان جدير بالمكانه ديال الاب ديالو. Le précepteur Pangloss était l'oracle de la maison. Le précepteur داك المعلم داك الاستاذ اللي الاسم ديالو بونغلوس كان هو اللي كيقري داك لو شاطو الناس كاع اللي كاينين في لو شاطو. Et le petit Candide écoutait ses leçons avec toute la bonne foi de son âge et de son caractère. وهاد كونديد اللي هو لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا كان كيتصنت للدروس ديال هاد الاستاذ اللي هو بونغلوس وكان يعني يصدق هذيك الكلام ديالو avec toute la bonne foi de son âge. يعني كان كيصدق كاع ديك الدروس والهضره اللي كيقول ليه هاد بونغلوس بواحد الحسن ديال النيه. بونغلوس enseignait la métaphysico-théologie cosmolonologie. هاد الروينه هادي ديال هاد البلابلا ديال هاد الهضره كامله يعني كان هاد بونغلوس هذا كان كيقريهم واحد العلم ديال اللاهوت الميتافيزيقي. المهم ما تنساوش ان هذه كونت يعني فلسفه. هنا كيبقاو يتفلسفوا لينا يعني غنلقاو كلمات فلسفيه بزاف وكيبقى دائما التفسير ديال ولا التفسير ديال الكلمات هو تفسير فلسفي. داكشي علاش القصه كتلقاو بزاف ما بغاوش يدخل لهم راسو. Il pouvait admirablement qu'il n'y a point d'effet sans cause. وهاد بونغلوس هذا اش كان كيقول لهم انه ما كاينش شي مؤثرات بلا اسباب. يعني ما كايناش شي نتيجه من دون سبب. et que dans ce meilleur des mondes possible وأنه في هاد أفضل العوالم الممكنة
Le château de Monseigneur le baron était le plus beau des châteaux et madame la meilleure des baronnes possible. هنا كما كنقولوا داير ليهم كولورادو، قال لهم بالله ان هذا القصر هذا ديال مسيو لو بارون هو احسن قصر كاين في هذاك العالم كامل، وان هذيك مدام لا بارون اللي وازنه 150 كيلو هي الافضل. يعني ملي كنقولوا لا بارون يعني بحال كنقولوا لقب، يعني لقب ديال الناس ديال البرجوازيين، يعني كاينين بزاف الناس برجوازيين، ولكن هاد لا بارون هادي ديال هاد القصر اللي سميتو اللي كاين في ويستفالي هي اللي واعره وهي الزوينه وهي هادي وهي هادي. المهم باش تفهموا إلي ديمونطري، يعني بغا يبين لينا هادشي هذا، بغا يزيد يفسر لينا ويقول لينا دي زيتيل، قال لينا كل شوز نو بوف اتر اوترومون، بلا الاشياء ما يمكنش تكون ماشي بحال هكا كيف شرح لينا هو. كار تو ايطون في بور اون فان، لان هادشي كامل دار من اجل واحد النهايه اللي هي محدده. تو اي نيسيسيرمون بور لا ميور فان، وكل شيء دار لواحد الغايه فضله. Remarquez bien que l'aîné en était fait pour porter des lunettes. قالك لاحظوا بلا، المهم جمع ديال انفوش هو انوف، ما ديوش عليا في العربيه. المهم قالك بلا الانف دار باش حنا نحطوا عليه نضيضرات. aussi avec nous des lunettes، قالك وحنا عندنا نضاضر. les jambes sont visiblement instituées pour être chaussées، قالك حتى دابا الرجلين ديالنا الاقدام ديالنا مديورين باش اننا نديروا فيهم واحد الجوارب، ولا نديرو نلبسو صباط وهذا. اي نو زافون دي شوسور، وحنا عندنا صبابط وعندنا التقاشر، يعني هذاك الشيء اي حاجه مديوره لواحد الحاجه، هادشي اللي بغا يقصد. لي بيير اون ايتي فورمي بور اتر طايي، قالك الاحجار ولا الصخور دارت باش حنا نحتوها. اي بورون فيغ دي شاطو، باش نبنيو منها قصور. aussi monseigneur a un très beau château، قالك حتى دابا هاد الملك ديالنا، هاد السيد ديالنا، دابا مسيو لو بارون كيقولوا لي غير السيد والرب وهذا، قال لي بلا ان هاد السيد ديالنا مسيو لو بارون عنده قصر لو بلو غران بارون دو لا بروفانس دو اتر لو ميو لوجي، وبان يعني خاص اصلا هاد زعما هاد المونسينيور اللي هو مسيو لو بارون، هذا السيد ديالنا ضروري ما خاصو يسكن واحد القصر اللي يكون في المستوى ديالو في هذيك العماله ولا في هذيك المقاطعه. المهم اي لي كوشون ايطون في بور اتر مونجي، قال لك الخنازير داروا باش حنا ناكلوهم. نو مونجون دي بورك توت لاني، وحنا دابا كناكلوا الخنازير العام كامل. باغ كونسيكون يعني النتيجه سو كي اون افونسي كوتو اي بيان اون دي اون سوتيز، قال لك الا شي واحد قال بان هادشي كامل يسير على خير ما يرام، راه كيقول غير واحد الحماقه. الفاليدي خاصنا نقولوا كوتو اي او ميو، بلا كل شيء يسير نحو الافضل. يعني دائما كنقولوا بهذا الشيء اللي واقع لينا راه غادي الحاجه اللي هي مزيانه. كونديد ايكوتي اتونتيفمون اي كرويي اونسمون، هاد كونديد هذا كيتصنت مزيان وكيصدق بواحد البراءه كاع داكشي اللي كيقول ليه هاد الاستاذ ديالو بونغلوس. car il trouvait Cunégonde extrêmement belle، حيت كان كيشوف بلا هاد الانسه كونيغوند اللي هي بنت مدام لا بارون مسيو لو بارون مول هاد لو شاطو، كانت كتبان ليه واحد السيده اللي رائعه الجمال. quoi qu'il ne prit jamais la ardesse de lui dire، واخا ما عمرو كانت عنده الفرصه ولا ما عمرو تجرأ بالاحرى انه يقول لها بلا راكي زعما راكي قرطاسه. il concluait qu'après le bonheur d'être né baron de Tendertentroch، قالك بان الدرجه الاولى، يعني ختم لينا زعما ولا خلص لينا بان الدرجه الاولى ديال السعاده انك تزاد في ويستفالي في هاد لو شاطو ديال تندرتنتروخ. ولو سكوند دوغري دو بونور، والدرجه الثانيه ديال السعاده ايتي ديتر كونيغوند، ان تكون هاد الانسه كاينه في الحياه زعما ديال كونديد، هاد بنت مسيو لو بارون و مدام لا بارون. لو تخوازيام الدرجه الثالثه ديال السعاده دو لافوار تو لي جور، انه يبقى يشوف كونيغوند كاع الايام. اي لو كاتريام والدرجه الرابعه ديال السعاده دونتوندر ميتر بونغلوس لو بلو غران فيلوزوف دو لا بروفانس اي بار كونسيكون دو توت لا تيغ. والدرجه الاخرى ديال السعاده عنده هو انه يتصنت للدروس ديال الاستاذ ديالو بونغلوس اللي هو افضل استاذ يعني فلسفي في هذيك المقاطعه ولا العماله، او بالاحرى هو افضل استاذ فوق اللي كاين فوق على وجه الارض اون جينيرال.
ان جور واحد النهار كونيغوند اون سو برومونون اوبري دو شاتو، كانت هاد كونيغوند كتنزه بالقرب من داك القصر دون لو بوتي بوا كون ابلي بارك، فواحد المنتزه صغير كاين تما حدا القصر. Vit entre des brossés le docteur Pangloss qui donnait une leçon de physique expérimentale à la femme de chambre de sa mère. لقات ملي كانت كتنزه في داك المنتزه اللي كاين حدا القصر بان ليها ما بين الاعشاب. لو دكتور بونغلوس الاستاذ بونغلوس دوني اون لوسون دو فيزيك اكسبيريمونطال على فام دو شامبر دو سا مير. هاد البارتي هادي ما فيها ما يتشرح، المهم غنقول لكم بحال كي كيقول داك البوليسي المتقاعد الخراز كملوا من راسكم، راه باينه بين قوسين اش كتعني. المهم بونغلوس كان مع ديك الخادمه الوصيفه ديال مامات كونيغوند، يعني الوصيفه ديال مدام لابارون، كان معها وسط الاعشاب كيعطيها واحد الدرس. بوتيت برون هي قصيره وسمراء تري جولي اي تري دوسي، المهم سمراء وجميله ومطيعه جدا. كوم كونغوند افي بوكو دو ديسبوزيسيون بور لي سيونس، وحيت هاد كونيغوند عندها حتى هي هاد بنت مسيو لو بارون ومدام لا بارون عندها ميول وعندها اهتمام لهاد العلوم هادي حتى هي. ال اوبسيرفا بقات كتحنزز مزيان سون سوفلي بلا ما تنفس، يعني حاولت انه ما دير حتى شي نفس، حبسات الانفاس ديالها باش ما يسمعوهاش وتبقى حاضيهم. لي زيكسبيريونس رياتيري دون ال فو تيموان، وهذوك التجارب المتكرره اللي كان كيدير هاد بونغلوس. ال في كليرمون لا ريزون سوفيزون دو دكتور، شافت مزيان وبوضوح السبب الكافي اللي توصل ليه هاد الدكتور هذا بونغلوس. لي زيفي اي لي كوز، يعني الاسباب والنتائج. اي سون روتورنا تو اجيتي، ورجعات هذه وضربت الدوره ورجعات وهي كلها مضطربه توت بونسيف وكتفكر غير غادا ودماغها كيفكر. تو رومبلي دو ديزير ديتر سافون، تو هي غاده وكلها مفعمه بالرغبه انها تكون حتى هي عالمه. Songeons qu'elle pourrait bien être la maison suffisante du jeune Candide qui pouvait aussi être la sienne. غاده وكتفكر ان هي تقدر تكون السبب الكافي باش يكون هاد كونديد، وكونديد تا هو يكون السبب الكافي للوجود ديالها. المهم هادي راه فلسفه، راه قصه فلسفيه شويه فيها داكشي اللي عنده مع الفلسفه هو اللي غيفهم هادشي. Elle rencontra Candide en revenant au château et Rougi. مني تلاقات مع كونديد، مني كانت راجعه للقصر وتلاقات مع كونديد يعني حمارت تزنقات. كونديد روجي اوسي، وهاد كونديد تا هو حمار تزنق. Elle lui dit bonjour d'une voix entrecoupée، وقالت هاد كونديد قالت لي بونجور بواحد الصوت اللي هو متقطع. اي كونديد لوي بارلا سون سافوار سو كيل ديزي، وكونديد بقى داوي معاه وما عارفش حتى اشنو كيقول. لو لوندومان ابري لو ديني، الغد ليه في اليوم الموالي بعد ما تناولوا العشاء ديالهم. كوم اون سورتي دو طابل، خرجوا من داك الطابله صافي عرقوها خرجوا من الطابله ديال العشاء. كونيغوند اي كونديد سو تروفير ديغيير ان بارافون، فواحد اللحظه لقى كونديد راسو مع هاد كونيغوند كاينين ورا واحد الحاجز خشبي ولا ورا واحد الستاره ولا اللي بغيتو. كونيغوند ليسا طومبي سون موشوار، كونيغوند تلاح ليه داك المشوار ديالها بحال اللي كتشوفوا في الافلام. كونديد لو غاماسا، كونديد دار فيها الرجوله وناض هز داك المشوار باش يرجعوا ليها. Elle lui prit uniquement la main. Le jeune homme baisa uniquement la main de la jeune demoiselle avec une vivacité, une sensibilité, une grâce toute particulière. Leurs bouches se rencontrèrent, leurs yeux s'enflammèrent, leurs genoux tremblèrent, leurs mains s'égarèrent. مني هبط كونديد يماطل لهاد كونيغوند المشوار، شويه باس ليها الايد ديالها زعما بواحد اللطافه بواحد الرقي، يعني زعما وبراءه شويه. وما اشنو يوقع يعني تلاقاو الشفتين ديالهم. المهم صدق هاد كونديد هذا بيس هاد كونيغوند، الاعين ديالهم يعني ولات فيها بحال النيران ديال سونفلامير، لي زيو سونفلامير يعني الاعين ديالهم ولات فيها بحال النيران ديال الحب. لور جونو ترومبلير، الركابي ديالهم بداو كيرتجفوا كيتخبطوا. لور ما سيغارير، واليدين ديالهم حتى هما بداو كيقفقفوا. في هاد اللحظه هادي اش غيوقع؟ مسيو لو بارون دو تندرتنتروخ باسا
اوبخي دو بارافون. في هاد اللحظه هادي هو يدوز مسيو لو بارون بابات كان يقول من حدا داك البلاصه فين كانوا هاد الجوج هادو. اي فويون سيت كوز اي سيت افي، وشاف هاد السبب وشاف هاد النتيجه، يعني شاف هاد الفضيحه هادي. شاسا كونديت دو شاتو ا غران كو دو بيي دون لو ديريير، وهو جرى على هاد كونديد هذا من القصر وهو كيضرب فيه في المؤخره ديالو. كونيغوند سيفانوي، كونيغوند ملي شافت هادشي وهي تسخف. Elle fut souffletée par Madame la Baronne dès qu'elle fut revenue à elle. مني فاقت ورجعت الوعي ديالها وهي تسمكها امها مدام لا بارون. Et tout fut consterné dans le plus beau et le plus agréable des châteaux. وكلشي ولا مضطرب وكلشي ولا مخربق في هاد القصر ولا اروع قصر اللي كاين على الاطلاق. هذا هو لا فان ديال لو شابيتر. نتمنى انكم تفاعلوا مع هذا الشرح ديال اول شابيتر. الا تفاعلتوا بطبيعه الحال غادي تسناو الشابيتر الثاني ان شاء الله، وغادي تسناو انني غندير لكم لاناليز ديال كل شابيتر. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده. وكنتمنى كل شيء يدعي لي مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره وجميع الاباء ديال المسلمين.